السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد الفيديو اللي غادي نهضرو فيه على الستركتور ديال ان بروجي اندرويد. الستركتور غادي نشوفو يعني لي فيشي اللي تيكونو في ان بروجي اندرويد وكل واحد اش كيصلح وهادوك لي دوسيي. غادي نبداو هداك البروجي اللي كنا صاوبناه في الفيديو الاخرانية، يعني هو البروجي تيست. يعني كيما قلنا فاش كتكريي ان بروجي اندرويد اوتوماتيكمون كيبويلدي لو بروجي كامل وكيدير لك كيعطيك هاد لا ستركتور وكيلونسيلك هاد لي فيشي هادو اللي هاد الاولاني اللي هو المين اكتيفيتي، يعني هي ديك لاكتيفيتي برينسيبال. كيما قلنا لاكتيفيتي هي ديك ليكرون، يعني شاك اكرون في شاك ابليكاسيون كتسمى اكتيفيتي. دونك باغ ديفو هو كيلونسي هاد لاكتيفيتي هادي اللي هي بور لانستون خاوية ما كدير والو، يعني سامبل بازيك، يعني هذا هو المينيموم ديال اون اكتيفيتي. هادي السمية ديالها كتيكستاندي من اب كومباكت اكتيفيتي وكيعطينا هاد لا ميثود هادي اون كرييت افيك اللايوت ديالها، يعني الديزاين. من بعد غادي نشوفو اون ديتاي. اللي كيهمنا دابا هو هاد لا ستركتور ديال البروجي اللي هي هادي. دونك واحد الحاجة مهمة هي هاد لابارتي هادي هنا يمكننا كنعزلو كيفاش غادي نبريزونطيو هاد البروجي هذا. يعني il y a plusieurs façons باش نشوفو هاد لا ستركتور ديال هاد البروجي. هو هادو كاملين راه سي كيبريزونطيو الميم بروجي، غير هو كل واحد كيفاش كيبينو. باغ اكزومبل الا درنا بروجي، شوف لاحظوا كيفاش بينوه، يعني كيحط لينا تيبانو لنا بليزيور فيشي زايدين، ولكن ديغييغ راه هو لو ميم دوسي. هو هذا باغ اكزومبل هاد الشومان هذا، هاد البروجي تيست فيه هاد الفيشي هذا، غير هو كل اوبسيون هنا كتبينو في شكل. هنا كتبين لينا غير لي باكيج، فوالا سو فورما دو باكيج. هنا كتبين لنا بروجيكت فايلز، يعني بحال بحال حليتي الدوسي في ويندوز مثلا. كاين هذا هو اللي مهم، هو اندرويد، وكنصح اي واحد يخدم به اندرويد، يعني كيحل لك لي فيشي ولا ستركتور اللي كتخدم بهم اون جينيرال. دونك اي بروجي اندرويد كيكون فيه هاد لي دو بارتي، هاد لا بارتي اب اللي هي ديال البروجي اللي وصل لنا هادو، كاينه لا بارتي غريدل سكريبت، لي سكريبت ديال غرادل. دونك غنشوفو حاجه بحاجه. دونك هنا هذا المانيفيست، هاد المانيفيست، هاد الدوسي هذا مهم جدا. هذا هو بحال تقول هو الفيشي دو كونفيغوراسيون برينسيبال. كنحلوه كما كتشوفو معايا، هو سي ان فيشي اكس ام ال اللي فيه اللي غادي نشوفو لي بوين اللي هما مهمين، ومن بعد او فيغ ا ميزور كنديرو الفيديوهات اللي غادي يجيو من بعد في لي كور الاخرين اللي فيهم دي زيكزامبل شويه افونسي، غادي نبقاو نعرفو كاملين هاد لي زوبسيون اون ديتاي شنو فيهم. دونك هاد الاندرويد مانيفيست تيكون في شاك بروجي ضروري، هو الفيشي دو كونفيغوراسيون. كنلقاو فيه هاد الباكيج هذا، هاد الباكيج هو اللي دخلنا فاش كرينا داك البروجي. كيما قلت لكم هاد الباكيج تيكون اونيك، يعني باش من بعد كتبغي دير لابليكاسيون ديالك في البلاي ستور، خص هاد الباكيج هذا زائد لو نون ديال لابليكاسيون خصو يكون اونيك. وهاد الباكيج غالبا تيكون النون دومين ديالك مثلا بالمقلوب. باغ اكزومبل كيما كنا قلنا، الا عندك نون دومين اندرويد سبوت بوان ام ا، كدير ام ا بوان اندرويد سبوت بوان تيست مثلا ولا سمية البروجي ديالك. هنا هاد لوبسيون هادي كندخلو دابا وسط لابليكاسيون، يعني هادي لا كونفيغوراسيون ديال لابليكاسيون. كتدخل وسط لابليكاسيون كاينين شي وحدين مهمين، مثلا كم هادي ليكون ديال لابليكاسيون ديالك، كتسورفولير عليها بالكورسور كيعطيك هنا ليكون. هادي ليكون باغ ديفو اللي كتجينيرا، من بعد غادي نشوفو كيفاش نكريو ليكون ديالنا بيرسوناليزي ونزيدوها هنا. هذا اللابيل هو لو نون ديال لابليكاسيون، كيفاش كتبان، كيفاش غادا تبان في داك لابليكاسيون الفوق. غادي نشوفوها في التيست. هادي ليكون هادي هي، وهادي ليكون راوند. الا لاحظتو باغ اكزومبل هادي دايره، الا لاحظتو هادي دايره، الاخرى مربعه، هادي دايره على حسب لي فيرسيون ديال اندرويد، باسكو ابارتيغ من الفيرسيون جو كخوا 6 ولا 7 ولاو لي زيكون في اندرويد. الا شفتو في تليفونكم كتلقاو لي زيكون دايرين ماشي مربعين. دونك هنا في البروجي كتعطيه هاد لي دو بوسيبيليتي، كتعطيه هادي اللي هي مربعه، وكتعطيه اللي هي دايره، يعني اون فونكسيون ديال لا فيرسيون اندرويد
هو غادي يعزل اش من يكون غادي يبين هذا لو ستيل. يعني كنقول له لابليكاسيون ديالي كاملة راه فيها غادي نابليكي عليها هاد لو ستيل هذا مثلا. غنشوفوه من بعد في لي زابليكاسيون اون ديتاي. هنا كنلقاو هاد لاباليز هادي هي اكتيفيتي. من بعد فاش غادي نبقاو نزيدو لي زاكتيفيتي عندنا في البروجي ديالنا، اي اكتيفيتي كنكريوها خصها تزاد هنا. هي كتزاد اوتوماتيكمون، مي بارفوا الا خدمتي بالكود يعني ما خدمتيش بلاسيستون ديال اندرويد ستوديو خصك تزيدها مانيوالمون ما تنساهاش. دونك شحال من واحد كيكريي اون اكتيفيتي كيكرييها على مان ولا كيدير كوبي كولي وكينسى ما كيزيدش هاد الباليز هادي وما كتخدمش لاكتيفيتي، خصها اوبليغاتوارمون تكون هنا. دونك بويسكو لابليكاسيون ديالنا عندنا فيها غير اون سول اكتيفيتي اللي هي المين اكتيفيتي هي هادي، دونك ها هي تتزاد تحت هنا وكدير له هاد الانتنت فلتر اللي غادي نشوفو من بعد لاش كيصلحو. دونك غروسو مودو اون جينيرال هاد الاندرويد مانيفيست مهم كنعطيو كي هو اللي كنكونفيغوريو فيه السمية ديال لابليكاسيون و لي زيكون، وكتكون فيه لا ليست ديال لي زاكتيفيتي اللي عندنا في البروجي ديالنا. من بعد كنجيو لهاد الدوسي هذا اللي هو جافا. هاد الدوسي هذا كنلقاو فيه الباكيج ديالنا باغ اكزومبل كوم سبوت اندرويد تيست. غادي نجيو غادي نلقاو هنا ها هي كوم سبوت اندرويد تيست، كنلقاو وسط منو هاد الاكتيفيتي هادي. دونك هنا هاد لي زاكتيفيتي كاملين راه تيكونو هنا في هاد الدوسي اللي هو جافا. يكونو لي زاكتيفيتي واشياء اخرى اللي غادي نشوفوها من بعد هما دوك لي كومبوزون اندرويد، يعني كونتنت بروفايدر، كاين كنزيدو لي سيرفيس، كنزيدو البرودكاست ريسيفر و دي كلاس يوتيليتير اللي غادي نحتاجو من بعد. دونك كيما قلنا هادي لي زاكتيفيتي كيتزادو هنا، هادي هي المين اكتيفيتي سامبل عادية. شاك اكتيفيتي غنهضرو عليها هكا اون ديتاي حيت المهم دابا لنا في هاد الكور هو نشوفو لا ستركتور. كنشوفو هنا كاينة واحد اون كرييت. هاد لا ميثود هي في لا كرياسيون ديال هاد لاكتيفيتي شنو كيدير اللي مهمة هي لي سيت كونتنت فيو. سيت كونتنت فيو كتعطيها هاد اللاي اوت، يعني شاك اكتيفيتي كيكون معاها واحد اللاي اوت. هاد اللاي اوت هو الديزاين ديالها، هو الديزاين جرافيك. هنا كتقول له هاد المين اكتيفيتي هذا هو اللاي اوت ديالها، يعني هذا هو داك الديزاين ليكرون ديالها اللي هو سميتو اكتيفيتي بوان مين هي هادي. الا بغيتي تمشي ليها ديريكتومون كدير كونترول كتبقى مبارك على كونترول وكتكليكي على هادي اوتوماتيكمون كيديك ليها فوالا هي هادي. دونك هنا بهاد الاكتيفيتي هادي بور لانستون باغ ديفو هي لاباج خاوية وفيها واحد لو تكست سميتو هيلو وورلد. كتجي لهنا عندك هاد تخوا زوبسيون هادو، يعني سوا كتشوف غير الديزاين سوا بغيتي تشوف الديزاين والكود. ها هو الكود ديال هادي وهذا، يعني هنا عندنا لو كود اكس ام ال وهنا عندنا الديزاين. كتسيليكسيوني ان كومبوزون هنا راه كيتسيليكسيوني هنا باش الا بغيتي تموديفيه ولا شي حاجة. عندنا لوبسيون الثالثة هنا هي كود، مثلا الا بغيتي تخدم غير بالكود ما يبرصدكش هكا بجوج، ولكن احسن حاجة هو تخدم هكا، يعني دير سبليت باش تقسم ليكرون على جوج وتخدم بالكود وتشوف راسك شنو كدير. باغ اكزومبل جو سي با كتزيد واحد كتزيد لي زاليمون كتبقى تشد كتبقى تهزهم من هنا وتحطهم هنا باش كتصاوب هاد ليكرون ديالك. هادشي غادي نشوفوه من بعد اون ديتاي، دابا كنشوفو غير لا ستركتور. دونك قلنا من بعد جافا. هاد لي دو دوسي هادو غير ديال التيست ماشي مهمين. دابا كاين هاد الدوسي هذا سميتو ريز. ريز ça veut dire resources. هادو هما لي ressources ديال لابليكاسيون ديالك. هاد لي ressources كنلقاو فيهم plusieurs ressources. كاين drawable هما لي زيماج، كاع لي زيماج ديالك اللي غادي تخدم بهم في البروجي كديرهم هنا، سواء كتحطهم سو فورم ديماج يعني بي ان جي كتحطهم كتجيبهم وكتكوليهم هنا، اولا كتخدم بالاكس ام ال. هادو حتى من بعد غادي نوصلوا ليهم اون ديتاي. يعني الا عندك شي ايماج ولا شي حاجه ولا شي ايكون راه كتحطها هنا في الدوسي هذا خاصها تكون هنا. كاين دوسي سميتو لاياوت. لاياوت هو فين كنجمعو هادوك لي باج ديال لي زاكتيفيتي ديالنا بحال هاد المين اكتيفيتي ديال هاد الديزاين ديال هاد لا كلاس هادي ها هو كاين هنا. الا كريينا اون اوتر اكتيفيتي وكريينا ليها الديزاين ديالها راه غادي نديرو حتى هو هنا. دونك هنا كيتجمعو هاد ميب ماب. هنا فين كنديرو دوك لي زيكون ديال لابليكاسيون. الا عقلتو في المانيفيست ها هو شتيه كتجي لهنا كتقولو ليكون ديالي راه غتلقاها في هاد ميب ماب، وهنا كتزيد السمية ديالها اي سي لانشر هما هادو. وإلا لاحظتو هنا في هاد الاي سي لانشر كتجي لهنا كاين هنا هذا عادي
وكاين الاي سي لانشر راوند، داك اللي هضرنا عليها، هادو المربعين وهادو اللي دايرين. وسط شاك واحد فيهم كتلقى بليزيور لانشر بنفس السمية، ولكن كتلاحظ هاد بين قوسين هنا، هادي اش دي بي اي، هادي ام دي بي اي اكس اش دي بي اي وهي غادا. Ça veut dire quoi؟ فاش كندخلو لهذا اون فيت راه كنلقاو دي دوسي لداخل، يعني وسط هاد كنمشيو باغ اكزومبل شو ان اكسبلورر، نتوما شوفو شنو غادي نلاحظو. غادي نمشيو لهاد ريز، هاهما كنلقاو ميب ماب ديال اش دي بي اي مثلا، وميب ماب ديال ام دي بي اي. ça veut dire quoi؟ ça veut dire هنا كنفرقوهم باش كنقولوا له راه هاد ليكون هادي هي ديال الهاي ديفينيشن. يعني كما كتعرفوا كاينين لي تيليفون فيهم بليزيور طاي وفيهم بليزيور ريزوليسيون، كنصاوبوا ليكون على حساب لا ريزوليسيون وعلى حساب لا طاي. كاينين دي نورم اللي من بعد غادي نعطيكم لو لين باش تعرفوهم. يعني فاش غادي تصاوب واحد ليكون راه ماشي غير اجي ورسم تصويره وحطها وكتقول راه هذيك هي ليكون، نو، خصك تعطيهم واحد العبارات بيان بريسيز على حساب هاد الدواسه هادو. باغ اكزومبل اش دي بي اي راه عندها واحد لاطاي ديالها، ها هي 72 على 72. من ام دي بي اي كتلقاها هي 48 على 48. هاد الاكس اش دي بي اي هي 96 على 96. يعني هاد لي زيكون هادو باش هو ديك الساعة اندرويد كياخد ليكون على حساب لاطاي ديال ليكرون، على حساب لا ريزوليسيون، باش ما كتجيش ليماج هاديك ليكون بيكسيليزي ولا. دونك كاين هاد الدوسي هذا، وكاين الدوسي فاليوز. هاد الدوسي فاليوز فيه غير لي فالور. دونك لي فالور اون جينيرال باغ اكزومبل كنلقاو colors strings و style. colors هما ديال لي كولور، لي كولور ما كنديروهمش اون دور، ما كنكتبوهمش في الكود اون دور بحال الناس اللي كيخدموا بجافا ولا بي اش بي ولا نابورت كيل لونغاج، ولا مثلا غير جو سي با اش تي ام ال ولا شي حاجه. بارفو يمكن لك تكتب الكود اون دور هكا وسط الكود ديالك. اي هنا بوغ اندرويد كاع هاد لي فالور هادو كنديروهم سو فورم اكس ام ال وكنقسموهم. بحال دابا كاين كولرز، كنجيو كنديرو ريسورسز كولر وكنسميو واحد الكولور كنعطيوها سميه. عطي السميه هنا اللي بغيتي وكتعطي هنا الكود ديالها. من بعد في الكود ديالك كتولي كتخدم غير بهاد السميه هادي كولر، وكتعطيه هاد الكود هذا هاد السميه. يعني هو كيمشي كيفهم كيجيب هاد الكود هذا. يعني باش ما تبقاش اشاك فوا تبقى طابي لو ميم كود تقدر تغلط فيه، ولا كتولي كتخدم غير بسميتو هكا. عندك colors، كاين من بعد strings، هما لي valeur. يعني لي string يعني لا ميم شوز حتى هو، كتجي كتعطيه واحد السمية هنا ولا valeur ديالو، وفي لابليكاسيون ديالك كتولي كتخدم غير بهاد السمية هادي، ماشي كتكتبو اون دور. عندك هنا لي ستيل، حتى هنا كنديفينيو ان ستيل. باغ اكزومبل كنديفينيو واحد الستيل اللي سميتو اب تيم، لي بارون ديالو هو هذا كياخد منه يعني دي فالور، وعندو هما لي كولور ديالو، ويمكن لك تزيد حوايج اخرين اللي غادي نشوفوهم من بعد. المهم لا بليبار ديال لي فالور كتخدمهم غير بالاكس ام ال باش ما كتبقاش تكتبهم. بحال دابا هنا لو تيم ها هو كنقولوا له غادي نابليكيو هاد لو تيم اللي هو كاين في لو فيشي ستيل، وها شنو سميتو. غادي نمشيو لهاد الستيل هذا اللي كاين هنا، ها هو كنقولو كنديفينيو فيه لي كولور. حتى هو كنقولو راه هاد الكولور بريماري راه كاينه في الفيشي كولور، وها لا فالور ديالها. هنا كنعطيو غير السميه وهو اوتوماتيكمون راه جاب ديك لا فالور. دونك هادو هي لا ستركتور ديال هاد الدوسي اب. ومن بعد كاينه هاد جرادل سكريبت. هاد جرادل سكريبت هو باش كنوليديو لابليكاسيون ديالنا. دونك كاين فيها جوج ديال لي فيشي مهمين. كاين هاد بويلد جرادل اللي هما كتلاحظوا ديال البروجي كامل تيست، وكاين بويلد جرادل ديال هاد الموديول اب. حيت في ان بروجي اندرويد تقدر تكريي ان بروجي وسط منو دي موديول بحال تقول دي سوز ابليكاسيون، يعني دي زابليكاسيون صغار. يعني ديما عقلوا على هاد القضيه هادي، كاين بروجي وكاينين دي موديول وسط منو. كنلقاو لو بروجي عنده واحد الفيشي ديالو جرادل، وشاك موديول كتلقى عنده الفيشي جرادل ديالو. كون كان عندنا هنا دابا ان اوتر موديل غادي نلقاو واحد بويلد جرادل حتى هو ديال هاد الموديل بسميتو هنا. هاد البويلد جرادل هذا فيه شي حوايج اللي هما مهمين. هو باغ اكزومبل الاس دي كا ديال اندرويد باش كنكومبيلي كنقولو راه كنكومبيلي بال29. البويلد تول فيرجن هي هذه. عندنا هنا الابليكيشن اي دي،
هذا هو داك الاي دي ديال اللي هو خصو يكون يونيك، داك الباكيج اللي كنا هضرنا عليه. هنا عندنا المينيموم فيرسيون ديال اندرويد اللي كتسيبورتي هاد لابليكاسيون هادي. يعني هاد لابليكاسيون كنقولوا راها غتخدم في واحد التليفون اللي فيه المينيموم 21 فيرسيون ديال اندرويد اللي هي 5 هنا لوليبوب. والماكس والتارجت سافو دير انا كنفيزي لي تيليفون اللي فيهم باغ اكزومبل لا فيرسيون 29 اللي هي جو كخوا 9. دونك كتعطيه المينيموم والماكسيموم. الا هزيت هاد لابليكاسيون وديتها لان تيليفون اللي فيه باغ اكزومبل الاندرويد 4 ما غاداش تخدم، حيت انا طالب له المينيموم هي لا فيرسيون 5. هذا الفيرسيون كود، هاد النيميرو الفيرسيون هو اللي كنبقى شاك فوا باغ اكزومبل درتي لابليكاسيون ديالك في البلاي ستور. لا بروميير فوا كتلوحها مثلا كديرها بهاد الفيرسيون هادي 1 ولا اي فيرسيون بغيتي. لا بروشين فوا خصك تزيد في هاد الفيرسيون كود. الا ما زدتيش راه ما يمكنلكش تزيدها في البلاي ستور، خصك ديما تزيدها. يعني هادشي على ود لي ميزاجور. باغ اكزومبل كندير لا بروميير فوا كنسمي هاد الكود واحد، لا دوزيام فوا كنبغي ندير لي ميزاجور كطلع الجوج وهي غادا. هاد الكود هذا هو اللي كيتبدل. هاد الفيرشن نيم هو اللي كيبان في لا كونسول عند ليوتيليزاتور، مثلا كتسميه نتا شي فيرسيون اخرى ولا المهم كدير اللي بغيتي تماك. هاد لا بارتي هادي غادي نشوفوها من بعد، سي ان بتي بو شويه افونسي. كاينه هاد لي ديبندنسيز، هاد لي ديبندنسيز مهمين. علاش مهمين؟ في الكود ديالك في اون ابليكاسيون اندرويد بارفوا كنحتاجو مثلا نخدمو بدي بيبليوتيك. شنو هما دي بيبليوتيك؟ دي بيبليوتيك هو واحد الكود اللي هو واجد، اللي هو واحد كيما تنقولوا واحد المولينات، يعني شي واحد الكود اللي كيسهل عليا الخدمه. ما غاديش نعاود نكودي كلشي ازيرو. باغ اكزومبل بغيت مثلا نتيليشارجي دي زيماج. الا بغيتي تخدمها راسك بوحدك فيها شويه الخدمه، فيها التماره، غادي تكودي بزاف. كتقلب كتلقى واحد البيبليوتيك. واحد البيبليوتيك هي واحد الباكيج، واحد لوتي اللي هو ديجا كيسهل عليك هاد الخدمه هذا. كيعطيك واحد لابي اي، يعني واحد لا مولينات اللي هي واجده، كتجيب عندك البروجي وكتخدم بها. كينقص عليك بزاف د الحوايج. هاد الباكيج، هاد البيبليوتيك باش تخدم بها كتزيدها هنا. خصك باغ اكزومبل تزيدها اون لين هنا. كتكتب implementation وكتعطيها لو شومان ديالها. من بعد غادي نشوفو كيفاش كتقلب عليها لو شومان ديالها وكتجيبو لهنا كتانتيغريه. اون فوا كتسالي كتعاود تسانكرونيزي البروجي ديالك، صافي كتولي عندك وديك الساعة كتولي يمكن لك تخدم بها. دونك تقريبا هذا هي لا ستركتور ديال البروجي الاندرويد. ما عرفتش الا عندكم شي تفسير ولا شي سؤال زيدو في لي كومونتير ولا نشوفو شي حاجة اون ديتاي ماشي مشكل. دونك هذه هي تقريبا، هادو هما لي فيشي اللي يعني كيما بغات تكون لابليكاسيون صغيرة ولا كبيرة، هادو هما لي فيشي اللي كتخدم بهم يعني اون جينيرال. كيما قلت، كيما كانت لابليكاسيون صغيرة ولا كبيرة، هذه هي لا ستركتور ديال ان بروجي اندرويد. يعني واحد لابليكاسيون صغيرة غتكون عندك فيها واحد جوج ولا ثلاثة ديال لي زاكتيفيتي. ابليكاسيون كبيرة يعني ديال بصح راه فيها دي سونتين داكتيفيتي، ولكن سا ريست في هاد لا ستركتور هادي. ما كنخرجوش على هاد لا ستركتور هادي. دونك فوالا غروسو مودو هادشي اللي كاين. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفو ندخلو شويه في نموديفيو في هاد لابليكاسيون هادي، نزيدو فيها شي حوايج باش نشوفوها خدامة كومون سا مارش. مي بور لو مومون باغ اكزومبل نشوفو غير كيفاش تلونسيوها في ليميلاتور. يعني انا دابا عندي لابليكاسيون ها هي خاويه، يعني باغ ديفو كيما كتجينيرا. يمكن لي نجي نتيستيها هو انني كنلونسي هنا هاد ران اب. انا غادي نلونسيها باغ اكزومبل في هاد ليميلاتور هذا. هاد ليميلاتور هو بون سي ان تيليفون اللي هو بيكسل 2 ديال جوجل، ديال هاد لا فيرسيون اللي فيها لا فيرسيون 28. الا ما عندك حتى شي مشكل في لابليكاسيون راه غادا تلونسا، يعني كتكليكي على run. من بعد غادا ديماري. دونك كديماري هاد ليميلاتور هذا وكتلونسي لك لابليكاسيون. بارفوا هاد ليميلاتور مازال كيتعطل واحد شويه، بون كياخد شويه د الوقت. يعني عادي الا شفتو تعطل راه عادي، باسكو كيبقى يجي هنا كيبويلدي البروجي وكيديماري ليميلاتور، كيطلع كاع لي سيرفيس عاد كيطلع لابليكاسيون. دابا كتشوفو هو كيعطينا زيرو ايرورز، يعني راه داز مزيان كلشي مزيان، وكيلونسي لينا لابليكاسيون ديالنا. ها هي الا لاحظتو هادي هي ديك الانترفاس اللي شفنا قبيله. ها هي كيعطيك خاويه بيضاء وفيها هاد لو تكست هذا في الوسط، وهنا كيما قلنا هو لو نون ديال لابليكاسيون
داك لو نون اللي شفناه في المانيفيست هي تيست. دونك فوالا. دونك في الفيديو الجاية غادي نحاولو نموديفيو هاد لابليكاسيون هادي باش نزيدو نفهمو لا ستركتور ديال هاد لو بروجي. غادي نزيدو دي تيكست، غادي نزيدو دي زيماج، ونبدلو السمية ديال لابليكاسيون باغ اكزومبل باش نفهمو مزيان لا ستركتور ديال ان بروجي اندرويد.